السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ احوال طيبه؟ نتمنىكم كيف العاده ناشطين وماشطين وعلى احسن ما يرام. شكرا لكم بزاف البنات على الدعم ديالكم والتشجيعات ديالكم وعلى الوقت اللي كتعطيوني وكتفرجوا في الفيديو ديالي وكتفيدوني بزاف التعليق ديالكم والنصائح ديالكم. شكرا لكم بزاف. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم الوصفه ديالي غاليت، الوصفه المعتمده عندي. تبعوا معايا. بسم الله على بركة الله. نبداو بديك المقادير ديال الوصفه ديال لي غاليت، الوصفه المعتمده عندي. المهم هاد الوصفه البنات راه معتمده عندي مده طويله والحمد لله دائما كتصدق ليا، وصراحه عمرها ما حشمتني. مهم عندنا 3 ديال البيضات، كاس مع عمرش السنيده. بالنسبه للسنيده الوصفه الاصليه نورمالمون كان فيها كاس عامر سنيده، انا كنحاول ما امكن نقص شويه من الحلاوه. وهي فاش درت كاس مع عمرش السنيده، خاصه انا هاد الوصفه فيها 2 معالق كبار ديال العسل، كاس مع عمرش زيت روميه، 2 خمارات حمرين. والتنسيم كندير يا اما الفاني يا اما الساشي ديال الليمون، النسمه ديال الليمون، يا اما القشره ديال الحامض. المهم بالنسبه للتنسيم اللي متوفر عندكم، وقبيصه ديال الملحه، وجوج زلايف عامرين ديال الطحين. بالنسبه للطحين البنات حسب الجوده ديالو تبقاو تحضروا معاه، راه كيدير لكم. المهم انايا دائما كياخذ ليا سبحان الله حيت نفس النوعيه ديال الطحين كياخذ ليا 2 زلايف ديال الطحين. نتوما ديروا الزلافه الاولى والزلافه الثانيه، بقاو زيدوا شويه بشويه حتى يتجمع لكم، تبان لكم العجينه راه تجمعات ومزيانه. وكاضافه كنديرها، ما كنديرهاش دائما، واحد شويه ديال الزبيب. المهم غير كميشه ديال الزبيب اللي كنكون مرطباه من قبل، شويه ديال المزهر، ولا غير الماء عادي ماشي بالضروره يكون مزهر. كنقطعوا طريفات صغار وكنديروا كاضافه لي غاليتي ديالي حكايه الا بغيت زعما نغيروا مره. صافي هادو هما العناصر ديال الوصفه ديالي. نبداو الوصفه ديالنا. في العجانه غادي نفقص البيض ديالي، غادي نحتاج 2 بيضات وبيض ديال بيضه وحده. هنا درت البيضه الاولى وضفت ابيض البيض، والاصفر غادي نحتفظ به للتزيين. ها هو اصفر البيض غادي نخليوه على جانب، هو اخر حاجه غادي نحتاجو. غادي نضيفو البيضه الثانيه، نطربوا البيض ديالنا ونضيفوا ليه سنيده، كاس مع عمر سنيده. وحنا كنطربوا غادي نزيدو 2 معالق ديال العسل. كان عليا نوقف العجان عاد نضيف العسل، ولكن ماشي مشكل حيت طرش ليا في الجنيبات ديال الاناء. ودابا غادي نضيف كاس مع عمر زيت روميه، وساشي ديال الفاني. نستمروا في التطراب باش يتزاج كلشي. نوقف العجانه دابا باش نحاول نهبط العسل اللي سق ليا في الجنيبات. نستمر في التطراب. دابا نبدا نضيف الطحين ديالي شويه بشويه.
هنا ضفت الزلافه الاولى وحاولت خلطت مزيان. ودابا راك غادي نضيف الزلافه الثانيه، المهم غير شويه، ضفت غير شويه، حيت ديك القضيه اللي قلت لكم ان نحضيو مع الخليط ديالنا باش ما يجيناش قاصح بزاف. وهنايا ضفت الخمارات الحمرين جوجات وقبيصه ديال الملحه معاهم. العجينه بدات تقصح، غادي ندير هذاك ديال العجينه ونحيد هذا الطراب. وندير الكميه الباقيه ديال الطحين. الخليط ديالنا تقريبا هو هذا. العجينه ديالتنا البنات هي واجده. ضفت ليها واحد شويه ديال الزبيب كيف قلت لكم، وممكن تستغناو على الزبيب، ماشي ضروري انكم تضيفوه. وممكن تضيفوا لي بيبيت ديال الشوكولات حبيبات، حتى هو كيجي فيها غزال. العجينه ديال لي كاليت ديالنا هي هذه البنات. من بعد ما خلطت العجينه مع الزبيب راه كتجي عجينه رطبه، كتلصق واحد شويه في اليدين، ولكن يكفي انكم تدهنوا يديكم بشويه ديال الزيت صافي، كتجيكم ساهل تشكلوها على شكل غريبات ولا شكل طولي. انا الصفر ديال البيض اللي كنت خليت على جنب، ضفت ليه شويه ديال نسكافيه ونقيطات ديال الخل ولا الحامض، وشويه قبيصه صغيره ديال الملحه. المهم غير على ود الزفوريه ديال البيض ما تجيش باينه في لي غاليت ديالنا. كنخلطهم وكندهنوا بهم لي غاليت من الفوق. من بعد ما شكلت لي غاليت ديالي على شكل كويرات كيف كتشوفوا، كنحاول نبسطهم واحد شويه. كنبسطهم غير واحد شويه ماشي بزاف، ما يجيوش رقاق بزاف حيت غيتنفخوا مازال في الفران مع الطياب. هنايا كنخلط صفر ديال البيض مع نسكافيه وشويه ديال الخل، وندهن به لي غاليت من الفوق كيف كتشوفوا. نحاول ندهنهم مزيان ويتغطى مزيان بالخليط ديال صفر البيض ونسكافيه حتى من الجنيبات. عاد من بعد نحاول نزينهم من الفوق بالفرشات. المهم كندير غير شكل عشوائي من الفوق صافي، بحال جريحات من الفوق وصافي. وكندخلها للفرن طيب على عافيه متوسطه. في الاول تكون العافيه من التحت، طيب من التحت تيدخلها طيب واحد شويه، عاد نشعل العافيه من الفوق. نفس الطريقه بالنسبه للفران ديال الضوء. خرجت لي هاد جوج لاطات اللي شفتوا البنات ووحده اخرى. صافي كنبقى كيف كتشوفوا تنكمل الكميه اللي عندي. وبالنسبه للشكل ممكن تعتمدوا هذا الشكل الدائري ولا داك الشكل اللي كيكون شويه شكل طولي، كيبقى حسب الذوق ديالكم. لي قالت من بعد ما طابوا هما هادو هكي كيجيو. بالنسبه للتحمار ممكن تخليهم يتحمروا اكثر من هذا القياس، كيبقى حسب الذوق ديالكم. نتمنى البنات تجربوا الوصفه ديال لي غاليت وكونوا اكيدات انها غادي تولي وصفه معتمده عندكم ووصفه ناجحه، وفي المذاق ديالها كتجي فريمون مذاقها بنين وغزال.